تحسن العلاقات الجزائرية الفرنسية. رأس الدبلوماسية الفرنسية اللي هو وزير الخارجية يزور المغرب في فعالية ليست بالرسمية، وهو في إطار ما يسمى بالمنظمة الفرنكوفونية. وروح تتأكد، أنا كنت أتمنى أنك تتكلم عليها قادة، نشر على منصة إكس كلام خطير جدا فيما يتعلق بالقضية الصحراوية. في الوقت هذا كنا راح نتكلموا عليها في الوقت هذا ولكن انت استبقت الامر. لا استبقت لي، كنا رانا نهضروا على العلاقه مع الجزائر. انا نشوف الان لماذا قفز المغرب ويتكلم عن معاهده صداقه وزياره ملكيه الى باريس ويتكلم على الحكم الذاتي. القضيه الصحراء الغربيه ماكرون اعترف بالحكم الذاتي في 2024. اصل المبادره يعني كان كل ما يحدث الان تفاصيل زائده، ولكن اصل المشكله ما قاله ماكرون. ما هو سبب توتر العلاقات الجزائريه الفرنسيه؟ الم يكن بسبب الصحراء الغربيه؟ نعم. معناتها السفير هذا او يطبق واش قال ماكرون لما اعطى الحكم الذاتي للمغرب. انا نرد على الناس اللي راهي تقول كما رضا راه يقول باللي انه عبد الرحمن عبد الرحمن صالح دارمانا يقول باللي عنده صوت العقل. ما كاين صوت العقل. طيب. في فرنسا وما يطبق في السياسه الخارجيه في فرنسا هي المصلحه. بدليل هنا السؤال الاستاذ صالح. روطايو مثلا عندما خرج عن السلطه بقي في اليمين المتطرف وانزعج من زيارة دارمانا الذي كان في وقت ما على خطى روطايو، ولكنها السياسة هي التي تتغير والمواقع. بصح روطايو شوف دار نص طويل عريض حول العلاقات مع الجزائر وفرنسا، وروطايو قال كنت وزير داخلية وأعرف هذه الأمور الأمنية والقضائية، وتحدث عن المشاعر الطيبة في العلاقة مع الجزائر، وتحدث عن بوعلم صنصال بما يعني المشكلة أكبر من مجرد تبادل قضائي أمني. هذا الذي يجب أن ننتبه إليه. تحدث حتى على النشيد الوطني لما أعاد البيت الذي يقول يا فرنسا. فهنالك نوع من الشيطنة للعلاقات بين الجزائر وباريس، وتقابلها من المفترض في الجزائر الانتباه على أن ما يمارسه دارمانا هو خداع سياسي لتمرير فترة ماكرون بإنجاز، أنه يرد كريستوف انجليز وبالنسبة إلى روطايو ولوبان هو صراع سياسي من أجل الوصول إلى الإليزي. فهذا الذي يجب أن ننتبه إليه. هي لما نبدأ بمسألة الصحراء الغربية، الموقف الفرنسي ما راهوش جديد. لولا الدعم الفرنسي سنة 1975 الجيش المغربي كان يستحيل أنه يقدر يحتل الصحراء الغربية. الصحراء الغربية ماهيش قرية، راهي بلاد مساحتها فوق تقريبا 300 ألف كيلومتر مربع. لولا الطيران الفرنسي ولولا الأسلحة الفرنسية والذخائر الفرنسية. مصطفى السيد ربي يرحمه شكون قتلوه كيفاش مات؟ غار الطيران الفرنسي يعني. يعني هذا أمر معروف. مبادرة الحكم الذاتي أصلا